السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهدينا أعزاء، أهلا بكم من جديد. في هذا الفيديو سوف نتابع معكم من اسطنبول، ولكن اليوم سيكون كشف للغز أجمل برج من بروج تركيا، والذي يعرف بجماله ومنظره الساحر، إضافة إلى أماكن شيقة أيضا. ابقوا معنا. بين الأسطورة والحقيقة يتألق برج الفتاة، أو ما يعرف باللغة التركية كوسكوليسي، على ساحل الشق الآسيوي من مدينة اسطنبول. ارتبطت به الكثير من القصص الغريبة، والتي أبقته لغزا غامضا في عرض الماء، ومكانا مميزا يجذب آلاف السياح وحفلات الأعراس التركية. ويتميز بشرفة تحيط بقمته، وهي ذات إطلالة فريدة تزداد سحرا بوجود طيور النورس التي يصدح صوتها بالمكان وتحلق فوقه وبالقرب منه وبأعداد كبيرة. وأشهر الحكايات حول بنائه هي أنه كان هناك سلطان يحب ابنته كثيرا، راوده حلم في أحد الأيام، محتواه أنه في عيد ميلادها 18 سوف تلدغها أفعى وتؤدي بحياتها. ومع أن استيقظ قام بإبعاد ابنته عن اليابسة لحمايتها، حيث ردم جزءا من مضيق البوسفور وشيد لها برجا وسط المضيق لحمايتها من أي أفعى. وفي أحد الأيام تلقت ابنة السلطان هدية عبارة عن سلة مليئة بالفاكهة، كان يختبئ فيها ثعبان تسلل إليها فلدغ الفتاة وقتلها. ولشدة حزن والدها عليها تم تسمية المكان ببرج الفتاة، كي يتذكر زوار البرج العبرة من هذه القصة بأنه لا مفر من قضاء الله. وبقي بعدها البرج محجورا لسنوات طويلة، إلى أن استخدم عام 1110 كمحطة مخصصة للسفن القادمة عبر البحر الأسود. وأثناء فتح القسطنطينية عام 1453 استخدم كبرج مراقبة، وبقي كذلك إلى أن وقع زلزال عام 1509 أدى إلى تدمير أجزاء كبيرة منه. وعقب إصلاحه استخدم كمنارة حتى عام 1829، وحينها بدأ يستخدم بمثابة حجر صحي. وعام 1832 تم ترميمه من قبل السلطان محمود الثاني، الذي أضاف الدعم الصلب حوله كإجراء احترازي ضد الزلازل. وحاليا تحول إلى مزار سياحي يصله الزوار عبر القوارب في رحلة تستغرق 10 دقائق فقط. إنه يعتبر اليوم إرثا تاريخيا يضاف إلى سجل اسطنبول الحافل بالمعالم الأثرية الهامة. كما من المؤكد أنه سيد أحد أجمل المناظر في العالم كله. يقع البرج في الطرف الآسيوي لمدينة اسطنبول، بين منطقة أسكودار وهار، على الشاطئ الممتد بينهما، حيث تغرب شمس اسطنبول بين أحضانه. من منا لم تظهر له أثناء جولاته الإلكترونية على مواقع التواصل الاجتماعي صورا لأشخاص يرفعون كوب الشاي أو القهوة التركية أمام المعلم السياحي الشهير في الجزء الآسيوي من مدينة اسطنبول؟ في ذلك المكان اعتاد السائحون لسنوات طويلة القدوم إلى منطقة تتوسط ساحل حي أسكندر، وتحديدا عند غروب الشمس، لالتقاط الصور وشرب الشاي. وما يميز هذا الساحل توافر العديد من الأرائك الخشبية بطول رصيف البوسفور. لا يخفى برج غلطة عن أنظار كل من يزور اسطنبول، ويتجول في واحد من أبرز وأعتق شوارعها، ألا وهو شارع تقسيم، وغيره من الشوارع الأخرى مثل أمينونو وغيرهما. إذ يعد البرج أحد أبرز المعالم السياحية في المدينة، سواء كان بتاريخه أم بشكله الهندسي أو بموقعه الجغرافي المتفرد المهم. يقع برج غلطة في حي غلطة، ومن هنا جاءت تسميته. بني عام 528 حتى غدا من أهم رموز اسطنبول السياحية. ويمكن لكل من يصعد أعلى قمة البرج أن يشاهد جسر اسطنبول الواصل بين القسمين الآسيوي والأوروبي، وكذلك جسر الخليج بوضوح، ومناظر أخرى أيضا. ويتميز البرج بموقعه الجغرافي، إذ يتبع لحي تقسيم، أحد أحياء اسطنبول القديمة والشهيرة، والذي أقل ما يمكن وصفه بأنه الحي الذي لا يعرف النوم، وذلك لكثرة الإقبال الذي يشهده من قبل السياح العرب والأجانب. فكل من يقصد تقسيم لا بد له من المرور التلقائي
من قرب البرج، وذلك لوقوعه في نهاية شارع الاستقلال الشهير. يعد برج غلطة بوصلة للسائحين لمعانقة سحر اسطنبول، ومعلم سياحي شاهد على العصر، فهو من أقدم وأجمل الأبراج في المدينة التاريخية، ويعود تشييده إلى العصور الوسطى. لا يخفى على أعين الزائرين لمدينة اسطنبول منظر البرج التي تتضح معالمه من أي مكان في المدينة القديمة، كمنطقة فاتح، ساحة تقسيم وأيوب، بل حتى العديد من المناطق في الطرف الآسيوي للمدينة كمنطقة أسكودار وتشاملجة. وكما يروى في طيات تاريخ برج غلطة في بعض الحكايات، إنه المكان الذي انتقاه عزفران أحمد شلبي الذي عاش في القرن ال17 ليجرب أول محاولة للطيران، وذلك من خلال الأجنحة الاصطناعية التي فصلها وركبها بنفسه. ويقال إن إسماعيل جوهري الذي عاش في القرن العاشر للميلاد كان الملهم الأول لشلبي ليقوم بتجربته، إذ عمل شلبي على تحليل وتدقيق النتائج التي وصل إليها جوهري، وكذلك عمل على فحص متانة الأجنحة في منطقة أوك ميداني في إسطنبول قبيل تجربة الطيران. وتقول الأسطورة إن شلبي عام 1632 وفي يوم ذات ريح ركب الأجنحة الاصطناعية وتمكن من الطيران من برج غلطة إلى أسكودار، قاطعا مسافة 3358 مترا، ليكون بذلك واحد من أبرز الشخصيات التركية التي حاولت الطيران. وأيضا شكلت تجربته هذه بداية للتجارب الإنسانية للطيران. وفي جوار هذا البرج تأتي منطقة أمينونو التي تعرف بموقعها الجغرافي المميز في إسطنبول الأوروبية، وذو الإطلالة الساحرة على مضيق البوسفور، حيث تتميز أمينونو بالمطاعم الراقية المطلة على ضفاف ساحل أمينونو والقرن الذهبي وأشهر أسواق إسطنبول وبازاراتها الشعبية المليئة بكل ما يحتاجه السائح من تذكارات، إضافة إلى المعالم التاريخية التي تعبر عن عراقة إسطنبول في العهد العثماني. تضم منطقة أمينونو في إسطنبول عددا من أجمل أماكن السياحة في تركيا، والتي يمكن خلالها القيام بالعديد من الأنشطة الترفيهية والثقافية الممتعة. أولا، ميناء أمينونو. ميناء أمينونو بوابتك لرحلة سياحية بحرية فريدة من نوعها، حيث أنه ينظم رحلات عبر مضيق البوسفور باليخت أو العبارة البحرية للانتقال بين أجمل مناطق اسطنبول السياحية والاستمتاع بالأجواء البحرية والنسيم العليل على متن البواخر التي تتميز بالفخامة والرقي. أيضا لا ينبغي عليك أن تضيع فرصة التحول في ميدان أمينونو اسطنبول والقضاء الكثير من الوقت أمام البحر، حيث تتواجد أماكن للجلوس وأكشاك تبيع الحلوى وعربات تبيع المعجنات والسميد. ويشتهر الحي بأكلة شعبية يحبها الكثير من الأتراك وحتى الزوار، وهي عبارة عن ساندويش من السمك وبعض الإضافات معه، حيث أنه يختص ببيعها مطعم داخل سفينة على البحر بتصميم زخرفي رائع. تجربة تناول السمك عنده تجربة ما بتنتسى، لذلك أنصح الجميع وقت يروح على مينونو يأكلوا من عنده. تاني شي، السوق المصري. يعد من أشهر أسواق اسطنبول الشعبية في منطقة أمينونو، حيث أنه يحتل المرتبة الثانية من حيث المساحة بعد جراند بازار. يعود تاريخ بنائه إلى القرن ال17 في عهد السلطان مراد الثاني. يضم أكثر من 140 متجر، كما يحتوي على 6 مداخل متفرعة. يشتهر السوق بمتاجر العطارة، إضافة إلى المنتجات الأخرى التي تلبي احتياجات السائح من البضائع التركية. تعود تسمية السوق إلى التاريخ القديم، حيث كانت تصله البضائع من مختلف أنحاء العالم من خلال مصر عبر البحر. يقع السوق بجوار ميدان أمينونو في إسطنبول، لذلك خلال جولتك السريعة الخاطفة بالسوق لابد أنك جذبت من قبل روائح التوابل والأعشاب الذكية النافذة الواردة من مزارعها الأصلية بالهند والقارة الآسيوية، وهي تعد من أشهر السلع وأكثرها شعبية ومبيعا في السوق المصري، والتي ستكون محظوظا حقا باقتناء البعض منها. وأخيرا، جامع السليمانية اللي حكينا عنه سابقا،
راح أترك لكم الرابط تحت بصندوق الوصف. وإلى هنا نكون قد انتهينا من هذا اليوم. شكرا لحسن استماعكم، وإذا أعجبكم المقطع لا تنسونا لايك وشير وسبسكرايب. ودمتم بخير، في لقاء آخر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.